أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في ظلال وعيون إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون فبأي حديث بعده يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله من الناس شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله